Alors دابا نمشيو للكور نشوفو شنو عندنا في الكور دونك اخر بارتي كما قلت لكم في هاد الكور ديال لا ديريفاسيون هي هادي دونك ايكواسيون ديفيرونسييل عندنا y de prime plus oméga au carré y égale à 0. Alors pour la définition on a soit oméga un nombre réel non nul. L'équation y de prime plus oméga au carré y égale à 0 ou l'inconnu est une fonction y telle que y seconde et sa dérivée seconde est appelée équation différentielle. يعني هذه كتسمى équation différentielle اللي المجهول ديالها هنا يعني l'inconnu ديالها هو y. هاد y شكون هو هاد y هي واحد لا fonction. Alors, toute fonction f deux fois dérivable sur R, il vérifie l'égalité f de prime de x plus oméga au carré fx égale à 0 pour tout réel x est appelée solution de l'équation différentielle y de prime plus oméga au carré y égale à 0. يعني أي fonction اللي كتكون deux fois dérivable علاش deux fois dérivable حيت كنحتاجو هنا خص تكون عندنا يعني خص تكون لا fonction كتقبل la deuxième dérivée. Alors toute fonction deux fois dérivable sur R وكتحقق لنا هاد l'égalité هادي يعني f seconde ديال x plus oméga au carré fx égale à 0 donc كتسمى هاد la fonction كتسمى solution ديال هاد l'équation différentielle. Alors on a des équations l'exemple des équations différentielles. Alors par exemple y de prime plus 9y égale à 0 كما كنا عدلنا هذه في l'activité donc هذه équation différentielle. Alors y de prime plus 16y égale à 0 donc حتى هي équation différentielle. Donc même chose هنايا وهنايا. Alors نمشيو لا propriété donc soit oméga un nombre réel non nul donc هاد oméga اللي كيكون هنايا هذا راه توجور ان نومبر ريال ودائما كيكون عندكم يعني دوني في ليكزارسيس ماشي كيعطيو لكم اوميغا وانما كيكون واحد لو نومبر معروف. Alors la solution générale de l'équation différentielle y de prime plus oméga au carré y égale à 0 est l'ensemble des fonctions définies sur R par هيدا donc alpha cosinus oméga x plus bêta sinus oméga x. Bien sûr, c'est qu'on a alpha ou bêta, ce sont de nombres réels يعني أعداد حقيقية ماشي دي فونكسيون أو لا شي حاجة اللي ما كنعرفوهاش. دونك دائما هاد لو تيب ديال ليكواسيون لي زيكواسيون ديفيرونسييل لا سوليوشن ديالهم هي هاد لا فونكسيون هاد النوع ديال لي فونكسيون. دونك نتوما شنو خاصكم تعرفوا غير خاصكم تجبدوا اوميغا يعني تعرفوا اوميغا شحال كتساوي اما يعني لا فورم ديال لا فونكسيون اللي كتحقق لنا هاد الكتابه ولا كتحقق لنا هاد ليكواسيون هي هادي. دونك في الجواب دائما كتكتبوا هاد لا فونكسيون هادي خاصكم غير تعرفوا شنو هي شكون هي هاد اوميغا. Alors remarque, on a résoudre l'équation différentielle y de prime plus oméga au carré y égale à 0. C'est déterminer la solution générale de cette équation. يعني ملي كتشوف يعني كيكون عندك la question résoudre l'équation différentielle وكيعطيك واحد l'équation différentielle شنو مطلوب منك نتينا دونك شنو خاصك تجبر لا سوليوشن ديال هاد l'équation différentielle. دونك كما قلت لكم لا سوليوشن دائما كيتكتب على هذا الشكل غير خاصكم نتوما تعرفوا هاد اوميغا شحال كتساوي. alors on a un exemple donc résolvons l'équation différentielle y de prime plus 4y égale à 0. alors هنايا دونك هاد ليكواسيون هادي راه مكتوبه على شكل y de prime plus oméga au carré y égale à 0 oméga au carré. دونك شنو خاصنا حنايا هادي راه هاد 4 هي اوميغا او كاري خاصنا حنايا اوميغا. على شكون هو هاد النومبر اللي الكاري ديالو ايغال 4 دونك عندنا جوج اما اوميغا ايغال موان 2 ou bien اوميغا ايغال à 2. alors on prend par exemple oméga égale à 2 غالبا كناخدو هاد يعني اوميغا كيكون بوزيتيف بالحق ماشي خطا اذا ديتو نيجاتيف نو فحال. alors ها هي on peut choisir oméga égale moins 2 et ceci ne change pas la solution générale. donc كما قلت لكم تقدروا تاخذوا le nombre négatif ou bien le nombre
positif ماشي مشكل راه فحال donc la solution donc la solution générale de cette équation différentielle est l'ensemble des fonctions y définies sur R par هاهي كما قلت لكم قبيله ها هو لا سوليوشن هذا هو السوليوشن ديال هاد لو تيب ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال خاصكم تعرفوا غير اوميغا تخرجوه من ليكواسيون الوغ اوميغا ها هي تديو هاد موان 2 هي 2 قلت لكم غالبا كنديو هاد يعني لو نومبر بوزيتيف اولا هاد اوميغا كنديوها بوزيتيف. Alors, donc, la solution s'écrit sous la forme alpha cosinus 2x plus bêta sinus 2x. Donc, نفس la forme اللي عندنا قبيله غير عوضنا اوميغا بالقيمه ديالها اللي هي هنايا 2. Alors, دائما كنكتبوا هنا ou alpha et bêta appartiennent à يعني de nombres réels. Alors, on a l'exemple 2. On considère l'équation différentielle y2' plus y égale à 0. égale à 0 هنايا ماشي 5 هاد 5 غير زايده هنايا وصافي. الوغ هنايا اوميغا او كاري شنو كتساوي ها هي كتبوها لكم هنايا اوميغا او كاري ايغال 1 ها هي راه كاين هنايا 1 ماشي 0 1 حيت اذا كان 0 غتبقى ديك الساعه 0 فوا ايغريك ايغال 0 دونك كتبقى ايغريك دو بريم ايغال 0. الوغ اوميغا او كاري هنايا ايغال 1. الوغ اما تديو اوميغا ايغال 1 ou bien اوميغا ايغال 1 moins فحال. Alors la solution générale de cette équation est l'ensemble des fonctions y définies sur R par هيدا دونك كوسينوس اكس. علاش فين هي اوميغا؟ حيت اوميغا هنا ايغال 1. alors alpha cosinus x plus bêta sinus x où alpha et bêta appartiennent à R. Ce sont de nombres réels. alors عندنا واحد الكا بارتيكولير هنايا. شنو هي الكا بارتيكولير؟ يعني اذا كان عندنا هاد y ايغال 0 alors اذا كان y ايغال شنو كيبقى لنا؟ يبقى لنا y دو بريم ايغال 0. alors خصنا نفتشوا على هاد لا سوليوشن ديال هاد النوع ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال. يعني شكون هي هاد لا فونكسيون لي ديريفي سكوند ديالها كتعطينا 0؟ لا ديريفي سكوند كتعطينا 0. الوغ هذه هي الكا بارتيكولير اللي عندنا. الوغ عندنا résolution de l'équation différentielle y2' égale à 0. alors si y2' égale à 0 alors y' est une fonction constante. oui علاش؟ حيت اذا كانت عندنا y' fonction constante. شنو كنقصدو fonction constante؟ يعني y' كتساوي عدد. اذا كانت y' كتساوي عدد alors la dérivée seconde يعني f de prime يعني شنو غتساوي؟ غتكون هي البريم ديال لا كونستانت والديريفي ديال لا كونستانت ايغال ا 0. alors ها هي y' étant une fonction constante. alors اذا كانت y' fonction constante alors اللي قبل منها يعني لا فونكسيون y شنو غتساوي؟ شنو غتكون هاد لا فونكسيون y؟ دونك y غتكون هي على هاد الشكل ax plus b. شوفوا y تقال ax plus b. الديريفي ديال هاد y شنو تعطينا a. اذا كانت y' ايغال a alors y2' هي البريم ديال y' يعني الديريفي ديال a شنو كيعطينا 0 يعني هو اللي كيحقق لنا هاد ليكواسيون ديفيرونسيال. alors اذا كان عندنا y2' ايغال a 0 دونك لو تيب ديال هاد لي فونكسيون اللي غيكون سوليوشن ديال هاد l'équation différentielle غيكون كيتكتب على هذا الشكل ax plus b où a appartient à R et b appartient à R. يعني a ou b ce sont de nombres réels. donc هذا الشيء اللي عندنا. l'un de ces questions يصردوا لي في البريفي ديك الساعه ان شاء الله نحاول ما امكن نشرحوا له. دونك دابا نمشيو لي زيكزارسيس.